نرفع لكم أسمى التحيات والمباركات والتهاني بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك، أعاده الله تعالى علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية جمعاء، وهي ترفل في ثوب العزة والكرامة والمجد والسؤدد إن شاء الله تعالى، وتقبل الله منا ومنكم الطاعات. أيها الإخوة الكرام، هذا شهر رمضان الذي مضى علينا كان شهرا مميزا من سائر الشهور، ورمضان للعام الثاني من خلال التغيرات الكبيرة والاستراتيجية العظيمة التي تمر بها الأمة العربية والأمة الإسلامية من خلال الربيع العربي والثورات العربية، جعلت لرمضان نكهة خاصة بفضل الله سبحانه وتعالى. ولاحظ أيها الإخوة أن الحسن في مصر والحسن في سوريا يسيران في طريقين، وإن بدا فيهما التباين، ولكن رمضان كان فيه سهم كبير في كلا الموقعين. وطبعا الأمة كلها تترقب كل يوم وكل ساعة الأخبار والأخبار العاجلة في أي تطورات في ما يجري في المنطقة، وهذا يؤثر طبعا بالتالي علينا نحن الشعب الفلسطيني وفي فلسطينيين الداخل إن شاء الله تعالى. لكن خلاصة الأمر أيها الإخوة، وذلك دليل قاطع على أن الصحوة الإسلامية والصحوة الإسلامية التي خاصيتها الاعتدال وخاصيتها الشمول هي المرشحة لقيادة الأمة. ولا شك عندما تعطى الفرصة فإنها تستثمرها الاستثمار الأمثل إن شاء الله تعالى، وهذا ما تجلى في النجاحات والخطوات المباركة والشجاعة والقوية التي يمضي فيها الدكتور محمد مرسي رئيس جمهورية مصر العربية. هذا له انطباع مباشر وله مردود مباشر علينا وعلى الصحوة الإسلامية في سائر الأقطار، ويجب أن يستثمر ذلك معنويا في الأساس، ثم يستثمر ذلك دعويا من أجل ترسيخ أقدام العمل الإسلامي في منطقتنا في النقب، في سائر مناطقنا في داخل الخط الأخضر، وبل في سائر العالم العربي والعالم الإسلامي. المنطقة مرشحة أيضا لمتغيرات كثيرة ولا شك تدعنا بين الفينة والأخرى نقف نستعرض الخطوات القادمة ومخططاتنا أن تكون لمدى قصير ومتوسط. وفي نظري لا مكان للمخططات ذات المستقبل البعيد، لأن المتغيرات قد تحصد كل شيء وتغير كل شيء. من هنا إلى موعد الانتخابات الأمريكية في 4/11 على ما أعتقد، الرابع من نوفمبر القادم، حتى ذلك الموعد بقي فترة وجيزة، فترة 2 ونصف. هذين 2 ونصف هما شهران حاسمان جدا في مصير المنطقة، لأن هناك استباق على اغتنام هذه الفترة لربما حرب في المنطقة، ربما حرب ضروس في المنطقة، نسأل الله عز وجل السلامة والعافية، وقد ينبني عليها مصير المنطقة بكاملها، خاصة الجبهة السورية، الجبهة الفلسطينية، طبعا ما يخص إيران وإسرائيل ولبنان، كل المنطقة. بالتالي طبعا الشعب الفلسطيني متأثر بذلك تأثرا كبيرا. أما على مسار المسيرة السلمية بين الفلسطينيين والإسرائيليين، بات الجميع مقتنع أن هذه المسيرة فاشلة من الأساس ولا مستقبل لها، ولن تحسم قضايا هذه المنطقة من خلال لا مفاوضات ولا أحاديث، وإنما سيحسمها الصراع الإقليمي الشامل، والذي سيكون إن شاء الله تعالى مصبه في صالح الأمة الإسلامية وفي صالح الصحوة الإسلامية، وإن كان الثمن فيما يبدو باهظا جدا، لكن الله المستعان، ونسأل الله سبحانه وتعالى الهداية والرشاد. فنحن طبعا سنظل هذه الأشهر مترقبين لكل الأحداث، لكن هذا لا يمنع عملنا المستمر اليومي المحلي والقطري على مستوى حركتنا الإسلامية إن شاء الله تعالى. أشد على أيادي الإخوة في الوحدة الحركة الإسلامية في النقب، الوحدة الإدارية في النقب، التي
تعمل من خلال جهد مشترك وموحد بفضل الله سبحانه وتعالى، من خلال لقاءات المعايدة، من خلال الزكاة الموحدة، من خلال معسكر العمل الموحد، ومن خلال لجنة الإغاثة الموحدة. وأدعو الجميع للمحافظة على مكتنزات ومكتسبات العمل الإسلامي الوحدوي الذي يعني حصلناه وبنيناه على مدار سنوات طويلة. إياكم أن يفرط أحد منكم في بنية هذا العمل الوحدوي. احرصوا قدر الإمكان على أن تظل لحمة النقب متماسكة قوية، فإن في الوحدة قوة، وفي الوحدة إن شاء الله تحقيق لأكبر كم من ممكن من الأهداف والمكاسب دنيويا وأخرويا إن شاء الله تعالى. أسأل الله عز وجل لنا ولكم القبول، أن يتقبلنا الله تبارك وتعالى ويجعلنا من عتقاء شهر رمضان من النار، ويعيننا وإياكم إلى هذا الشهر الفضيل، وأمة الإسلام أحسن حالا وأهدأ بالا، وقد عم الفرح في مشارق الأرض ومغاربها بانتصار الإسلام في ربوع العالمين أجمعين. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.